السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا على خير بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدموا معكم ليكزارسيس 3 دو تي دي دو تريتمون دو سينيال. دونك على بركة الله في هذا ليكزارسيس عندنا حد لي سينيال اكس دو تي ايكال اف دو ام سينيس بي اف ام دو تي سور بي اف ام دو تي الكل او كاري. دونك هو عطانا سور هاد لو فون. دونك خصك تكون عارف ان سينوس كاردينال كتساوي كتساوي سينوس اكس سور اكس. دونك هذه هي سينوس كاردينال، تكون عندنا اف دو ام سينوس كاردينال او كاري. داكور ديال هاد بي ام دو تي. داكور دونك هادشي اللي كاين في هاد خصك تكون عارفها. دونك قالك que l'échantillon avec la fréquence de l'échantillonnage FE égale à 1 sur TE. قالك première question, déterminer x de E de F, le spectre du signal échantillonné idéal x de E de T et présenter la graphiquement. دونك هنا شنو مطلوب منا في هاد البروميير كيسيون؟ غنخرجو برومييرمون نخرجو اكس دو او دو تي ابارتي نخرجو اكس او دو اف. دونك دابخي لو غولاسيون ديال لي كور عندنا اكس دو او دو تي كتساوي هي اكس دو تي، هاد لي اكس دو تي في لا سوماسيون ديال ان كا ابارتين زيد في الفونكسيون ديراك ديال تي moins 4TE. D'accord, il y a la relation. Oui, voilà dit. Donc il y a des relations. D'accord, فين هي الريلاسيون مشات. دونك هادي اللي قلت لكم باش نتاكدوا الذاكره ما ها هي. دونك هذه هي الريلاسيون. دونك نمشيو للكوريكسيون ونشوفو شنو كاين تما في ليكزارسيس 3. عندنا هادي اكس دو تي ايكال اف ام سينس كاردينال بي اف ام دو تي. دونك هادي درناها. دونك اكس دو اف هي فونكسيون ريكتونغ اف دو ام اف. دونك هادي انا غير زدتها دونك باش نحطها باش نعرفها ملي نرسم لو سبيك ديالي. دونك خصك تكون عارف ان ترانسفورمي ديال سينوس كاردينال او كاري هو الفونكسيون ريكتونغ. دونك عندنا هنايا لا بورن او لي بورني بار 1. دونك هنا عندنا بورني بار 1. دونك في سيت اكزارسيس عندنا لي بورني بار اف ام. دونك خصك دير لي ريكتونغ اف ام، يعني لا بورن ديال ريكتونغ هي اف ام دو اف. داكور donc FE égale 1 sur TE, représenter le théorème de Shannon. Donc, la première question. Première question, x de E de F est transformé dans x de E de T. Donc, x de E de T est la forme AD. Déjà, on a x de T produit la sommation K appartient à Z, force de race, T moins 4TE. Donc, la transformée ديال x de t هي x de f هي ديجا حطيتها لكم هنا. دونك transformée ديال البرودوي كيعطيك هو البرودوي كونفوليسيون. دونك هي هادي اي transformée ديال لا سوماسيون ديال الفونكسيون ديراكت هي اف او لا سوماسيون ديال فونكسيون ديراكت ديال اف موان كا اف او. دونك هادي ديجا خدمناها في ليكزارسيس لي دازون. دونك يعني سي يعني كتعاود مع شي حاجه. دونك اكس دو او دو اف اللي دخلنا داخل لا سوماسيون تعطيك واحد لا فورم على شكل هادي. هي تكون يكون هادي الشكل هادي. لا باردو هادي اكس دو تي فوا لو برودوي كونفوليسيون ديال الفونكسيون ديال كتعطيك هي ايغريك دو تي موان تي زيرو. دونك هادشي اللي درنا هنايا في هاد
يعني هاد الفونكسيون اف دخلناها داخل السوماسيون، من بعد غنديرو الفونكسيون اف اكس دو اف فوا برودوي كونفوليسيون فونكسيون ديراكت هي اكس دو اف موان كا اف او. داكور. دونك هاد خدمنا ديك البروبريتي. ابخي غنرسمو لي غراف. دونك لي غراف غنبوزيو ديجا خدمت معكم هاد لي غراف كيفاش كنرسمو. دونك باش نسهلو علينا خدمة او الرسم كنعطيو الكا كتساوي زيرو وكنبقاو نفاغيو ب اف. دونك ابخي نرسمو لي غراف. دونك نعطيو الكا ايكالا زيرو اي اف نعطيوها اف او، اف نعطيوها اف او. دونك premièrement نعطيو n égale à 0. donc n fois f غتعطيك 0. donc n égale à 0 premièrement. donc يكون عندنا لي ريكتونغل هو هذا لابون ديالنا هو fm et moins fm. داكو على حسب هاد لي تيغيم اللي عندنا هنايا ما كاين حتى حاجه جديده. فونكسيون ترانسفورمي ديال الفونكسيون ديال سينوس كاردينال كيعطينا فونكسيون ديراكت. داكور. دوك هنا اون فونكسيون دو اف يعني ترانسفورمي ديال سينوس كاردينال. ابخي ندير نعطيو ان ايكالا 1. دونك كتعطينا هي اف يعني كتساوي اف او. دونك ها هي لو سونتر ديال هاد ديال ريكتونغ هو اف او. هنا لو سونتر ديالو هو زيرو يعني اف فوا هذا ايكالا زيرو. دونك عندنا زيرو. هنا السونتر ديالو هو اف او. دونك هنا نديرو اف او بلس اف ام يعني هادي و اف هما اف ام. داكور. ابخي نعطيو هنا ان ايكالا 1 موان زان يعني غتكون موان اف او. داكور. et moins FE, donc moins FE plus FM et moins FE moins FM. donc هذه سي سامبل الرسم ديالها. خصك تكون تعطيها كا ايكالا زيرو باش تسهل عليك الرسم حيت كا ابارتينا زيد. دونك زيد المول لانفينيتي بلس لانفيني. حنا كنعطيوها كا ايكالا زيرو باش تسهلو علينا لو سبيكت. دونك نمشيو لدوزيام كيسيون. Deuxième question, expliquez comment choisir FE pour respecter la condition de Shannon. Donc باش يكون يتحققنا لي كونديسيون دو شانون شحال خصنا FE كتساوي او شنو هو الشرط ديالها. دونك دابخي لو تييرم دو شانون عندنا تكون FE égal او supérieur à 2F max. d'accord. F max هي هاد FM. donc ça le condition de Shannon سيكون FE supérieur ou égal 2F max. d'après le théorème de Shannon FE est supérieur ou égal 2F max. donc F max عندنا هي FM toujours. هاد l'exercice عندنا toujours F max égal à FM. donc نمشيو لو deuxième question. قال لك deuxième question que appelle on a la formule d'interpolation de Shannon. donc هنايا قال لك شنو هو الدور ديال الفورميل ديال l'interpolation de Shannon. قال لك le formule d'interpolation de Shannon restitue de signal x de r de t à partir de x de e. donc نتروفيو او نلقاو لو سينيال x de r de t restitué à partir de x de e du signal de échantillonnage par l'interpolation de sinus cardinal. donc عندنا x de e حد سينيال ديال échantillonnage par interpolation de sinus cardinal هو x اللي ديجا خدمناه. d'accord. donc quatrième question. oui. expliquer le rôle de filtre anti-repliement. le rôle شنو هو الهدف من الفلتر anti-repliement.
Donc le filtre anti-refoulement, c'est un filtre passe pas de fréquence de capot FE sur 2 partiment de garantie de conditions de channel. دونك هذا الاف او كيعطينا واحد الجارانتي او الجارانتي، يعني الجارانتي كيف الجارانتي بالعربية، يعني الضمانة ديال الكونديسيون دو شانون. داكور. دونك نمشيو يعني هذه غير بحال اكسبليكاسيون ديال ليكزارسيس. قالك انفان، يعني هذا دابا عاد نطبقو هاد لي تيوريم اللي قالنا. Enfin, restituer le signal x de t à partir de x de t. On a considéré un filtre de restitution de réponse impulsionnelle. Donc h de t égale à 1 si t appartient à 0 à te égale à 0 sinon. Donc هذه h de t بحال الفونكسيون، يعني نقدر نقولو بورت مي لو سونتر ديالها لا ماشي 0، يعني هي إيجال 1 سي تي أبارتي أ 0 أ تي، يعني بحال هكا غتكون عندنا واحد الفونكسيون بور بحال هكا. دونك من 0 ل تي او، هنا تي او، دونك هنا السونتر ديالها هو تي او سور 2. داكوغ هادي 0. دونك هادي هي الفونكسيون هاش دو تي. قال لك شنو هو شنو مطلوب منا؟ دوني l'expression du signal restitué x de r et montrer que peut écrire r de t égale à la sommation de k moins l'infini plus l'infini à k de t x de k de t. donc اللي مطلوب منا في هاد الكيسيون نتروفيو l'expression ديال r de t. donc d'après او لي تيوريم او لو كور عندنا x de r كتساوي هي x de e de t produit convolution de fonction porte. حنا عطاونا هاد الفونكسيون بورت هنا هي h de t. داكوغ. دونك نطبقو لو فورميل ني ديريكتومون، يعني ما كاينش حاجه ابخي نبقاو تنوصلو لهاد لي غولاسيون هادي. دونك cinquième question h de t égale à 1 si t appartient à 0 te sinon égale à 0. donc x de r de t égale à x de e de t produit convolution de h de t. donc هذه قلنا لكم d'après les cours. donc x de e de t هي كتساوي هي la sommation de k appartient à z x de k de te في الفونكسيون ديراكت ديال t moins k te هذه produit convolution ديال h de t. دونك عاوتاني هادي نديرو لها لي بروبريتي اللي ديجا خدمناها في ملي بغينا نحسبو هاد اكس دو او دو تي. دونك هادي هي h دو تي موان k تي او، وهادي تبقى هي هادي. داكوغ. ابخي دونك هنايا h دو تي هي الفونكسيون بورت ديال تي او، يعني لا بون ديالها هو تي او اي السونتر ديالها هو تي او سور 2 تي موان تي او سور 2. حنا كنا ديجا او في الكور كيعطيك ان فونكسيون بورت كتساوي ديال تي، دونك السونتر ديالها شنو كيكون هنا؟ يعني هي تي موان 0 تقريبا، اعتبروه. دونك هنا عندنا تي موان تي سور 2، يعني السونتر ديالها هو تي موان موان تي سور 2. نشوفو لي كور ديالنا باش نمشيو ماشي شي حاجه. دونك هنايا عندنا السونتر هو 0، ما عندناش موان شي لهدا، عندنا غير تي سامبل. داكوغ. من بعد دونك هنا يعوضوا هاد الفونكسيون هاش دو تي هنايا بهاد لي فاريابل، يعني هادي باغ اكزومبل. دونك هي تي موان تي او سور 2 موان 4 تي او. دوك وصلنا في هاد الفونكسيون ديال اكس مضروبه في فونكسيون بورت. دونك نمشيو نشوفو يعني هنا شنو على الشكل عطانا حل ا. هي اي فونكسيون مضروبه في اكس دو 4 تي او. دونك خاصنا نبوزيو ا دو اكس كتساوي هي الفونكسيون بورت. هادشي اللي دايرو هنايا. دونك هنا عندنا هاد الموا
حيت انا عملو بالموان سوف يكون عندنا الموان هنايا. داكوغ دونك هادشي حنا وصلنا سالينا 5e كيسيون، يعني خرجنا في هاد الفورم هادي. Donc, 6e question, représenter graphiquement le signal x de t. Et il suit x de r de t. Donc, شنو نطلبنا نرسمو لو signal x de t، يعني signal ديال sinus cardinal au carré، يعني positif. et ceci x de r de t، يعني نشوفو يعني شنو العلاقة ديالو ب x de r de t. دونك هذا هو لي سينيال. دونك اكس دو ار دو تي هو هذا. علاش دابا حنا رسمنا اكس دو ار دو تي، اكس دو ار دو تي هو هذا. دونك عندنا هو اكس فونكسيون بورت. هاد الفونكسيون بورت برومييرمون مثلا نعطيو كا بوزيتيف، يعني كان بوزيتيف. دوك الفونكسيون او السينوس كاردينال يمشي من هنا، يعني من زيرو يمشي حتى لانفيني، يعني كا بوزيتيف من زيرو جوسكا بس لانفيني مضروبة حد يعني هنا الماكسيموم هو والسينوس كاردينال غادي كاين بحال هكا وكاري ديال اكس دو كا دو تي. داكوغ ها هو السينوس كاردينال. دونك هو هذا. عنده واحد اف ام، هنا اف ام باغ اكزومبل، هنا دو اف ام. هادي فكا بوزيتيف، سي كان نيجاتيف يكون بحال هاد الشكل هذا. هنا غادي موان اف ام موان دو اف ام. داكوغ دونك هذا هو اكس دو ار، وهذا هو السينيال اكس دو تي. دو يعني السينوس كاردينال نفسه بقى هو. دونك اكس دو ار دو تي ايكال اكس دو تي. داكوغ يعني بحال. دونك الصير يكون دو شانون يكون إلي فيريفي، يعني ستكون اف او سوبيريور دو اف ماكس. داكوغ اف او ما عطينالناش هنايا فهاد ليكزارسيس. دونك اف او ستكون سوبيريور اف ماكس. دونك هادشي لي كاين. نتمنى يكون هادشي وصلتكم او فهمتوا معنا هاد ليكزارسيس، ولا نتمنى التوفيق للجميع، واللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. داكوغ.